قفص قلبك فتحه واحذر تحير، والما راد حبك تركه يطير. تجمع بالقلب أنواع وأشكال، ومثل يوسف رموك بداخل البير. مو كل من ضحك وياك حباك، ومو شرط بدليله يريد لك خير. خلك فطن وافهم معدن الناس، هواية قلوبهم كالمرمر وجير. يراد الحذر من بعض الأشكال، ويراد التعامل بالمقادير. شوف الذهب أصلي وشيكه مرات، واصبر والصبر بيه المعابير. وحربك لا تطول تملك الناس، ويعوفونك مثل ما عافوا الزير، ويعوفونك مثل ما عافوا الزير.